السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو غادي نكملو لا بروميير بارتي اللي كنا ديجا بديناها ديال لا ريبريزونطاسيون دو فرينيل. المرة اللي دازت كنت درت معاكم لا ريبريزونطاسيون دو فرينيل كونسيرنون جوج ديال لي فيكتور. في هاد لو كا غادي نشوفو لا ريبريزونطاسيون دو فرينيل كونسيرنون ثلاثة ديال لي فيكتور صافي. واللي مطلوب مني كيما قلنا هو دو رياليزي لا كونستركسيون دو فرينيل كوريسبوندون على لوا دي نو سي دوسو. معطيني انايا لو كورون اي داكور اللي هو لا سوم ديال ثلاثة ديال لي كورون اي 1 بلس اي 2 بلس اي 3. عندي ليكسبرسيون ديال اي 1 اي 2 اي اي 3. كيما قلنا المرة اللي داز الأول ايطاب اللي كندير هي كنقلب على كل كورون أولا كل طونسيون على لو فيكتور اسوسيي لهداك لو كورون. دونك إلا خدينا مثلا لو كورون اي 1 داكور، هاد لو فيكتور هذا خصني نقلب على لا فالور افيكاس ديالو أولا الموديول ديالو اي لو ديفازاج فيه. لا فالور افيكاس بالنسبة لهاد لو كورون هنايا راه هي 5 أمبير، اي لو ديفازاج بويسكو ما عنديش il est égal à 0. دونك هنايا لو بروميير فيكتور اللي هو اي 1 عندو اون فالور افيكاس ديال 5 أمبير افيك ان أونغل ou bien un déphasage de 0 degré. نفس الحاجة بور لو كورون اي 2 لا فالور افيكاس ديالو هي هادي اللي هي 3.5 أمبير اي لو ديفازاج هو شحال بلوس بي سور 2 صافي. ميم شوز بور لو كورون اي 3 عندنا لا فالور افيكاس ديالو هي هادي اللي هنايا هي 3 اي بور لو ديفازاج هو هاد لا فالور اللي عندي هنا اولا داك لونغ اللي عندي هنا اللي هو ناقص بي سور 4. دونك انا عندي لو فيكتور اي 1 اي 2 اي اي 3. دابا الحاجة الثانية اللي خصني ندير أنه كل فيكتور من هاد لي فيكتور هادو خاصني ناخد لاشال اللي عندي ونحولهم ماشي للأمبير ولا ما نخليهمش في الأمبير وإنما نردهم للسنتيمتر داكور، نعرف شحال الطول ديال كل فيكتور بالسنتيمتر. دونك اللي مطلوب ولا اللي عندي أنايا في لي دوني هو أن ان سنتيمتر إكيفالون أ ان أمبير. دونك هنايا 1 أمبير هو ان سنتيمتر كيما قلنا. دونك هنايا 5 أمبير غادي تعطيني هي 5 سنتيمتر et le déphasage هو 0 degré ولا 0 radian. De même pour le deuxième vecteur الطول ديالو هو 3.5 أمبير. دونك افيك هاد لاشال غادي تعطيني هي 3.5 سنتيمتر داكور et le déphasage il est de plus pi sur 2. Et pour le troisième vecteur صافي اللي هو I3 عندي 3 أمبير دونك il est équivalent à 3 cm de longueur avec un déphasage de moins pi sur 4. هنا عارف الفيكتور الأول الفيكتور الثاني الفيكتور الثالث. دابا اللي خصني ندير هو لو طراساج ديال هاد لي 3 فيكتور هادو. الوغ نبداو افيك لو بروميير فيكتور اللي هو I1. كيما قلنا لو فيكتور I1 الطول ديالو 5 سنتيمتر افيك ان ديفازاج دو 0 دوغري. 0 دوغري غادي تجي هي هادي وخذو نتوما بالطول ديالو خاصو يكون فيه 5 سنتيمتر. أنا غادي ناخدها هنايا غير اعتباطيا داكور. دونك هنايا 5 سنتيمتر افيك ان ديفازاج دو 0. هذا هو لو فيكتور I1. نتوما منين تاخدو في ورقة عندكم خدوها بمسطرة وعبرو داكشي من قد داكور. دو ميم بوغ لو فيكتور I2 عندي 3.5 سنتيمتر في الطول الديفازاج بي سور 2. بي سور 2 هو هذا اللي عندي هنا والطول ديالو نحاول ندير 3.5 سنتيمتر هنا صافي افيك ان ديفازاج قلنا دو بلوس بي سور 2. دونك من هنا لهنايا عندي بلوس بي سور 2 وهذا هو لو فيكتور I2. وبقى لي لو فيكتور I3 واللي هو هذا الديفازاج ديالو هو موان بي سور 4. دونك هنايا عندي موان بي سور 2 موان بي سور 4 غادي تجي هنا داكور. اي الطول ديال هذاك لو فيكتور كيساوي شحال 3 سنتيمتر. دونك نحاولو نديروه تقريبا هنا. هذا هو لو فيكتور I3 اللي الطول ديالو 3 سنتيمتر افيك ان ديفازاج ديال موان بي سور 4
صافي هذا هو لو فيكتور اي 3. الوغ دابا باش نديرو لا سوم ديال لي 3 كورون et obtenir à la fin le courant I غادي نديرو واحد لا ميثود لي سامبل لي هي غادي نجمعو كل جوج ديال لي فيكتور مع بعضياتهم peu importe لو فيكتور ولا لي فيكتور باش غادي نبداو. دونك نفترضو مثلا نبداو بلو كورون I1 I2 لا سوم ديالهم غادي تعطيني ان كورون اللي غادي نسميوه I1 2 وهداك لو كورون I1 2 غادي نزيدو عليه لو كورون I3 pour avoir à la fin le courant I. أول حاجة كيما قلنا غادي نمشيو نجمعو لو فيكتور I1 مع لو فيكتور I2 غادي تعطيني شي حاجة في هاد لو سونس وهذا هو لو كورون أولا لو فيكتور I1 2 اللي هو لا سوم ديال I1 بلس I2. Et pour tracer la somme ديال I1 2 بلس I3 غنجيبو هاد لو فيكتور I1 2 مع I3 غادي نديرو متوازي أضلاع et on va obtenir شي حاجة في هاد لو سونس. هاد لو بوان منين بديت حتى لو بوان فين ساليت هو لو فيكتور I ديالي. اللي هو لا سوم ديال I1 بلس I2 بلس I3. داكور. اون فوا تراسيت لو فيكتور I باش نعرف لا فالور افيكاس ديالو خصني نعرف الطول ديالو. دونك نمشي نعبرو الطول ديالو بمسطرة شحال فيه من سنتيمتر et pour avoir le déphasage غنمشيو نعبرو هنايا شحال عندي من دوغري في الزاوية. دونك لو فيكتور I كيما قلت ليكم ملي صيبت لو طراساج كوم يلفو في ورقة وعبرت لو فيكتور I شحال في الطول ديالو لقيت تقريبا واحد 7.2 سنتيمتر. داكور. اي لو ديفازاج اولا هاد لونغ اللي كان عندي هنايا لقيت تقريبا واحد 10 حتى ل 11 دوغري تقريبا. داكور. دونك حنايا ناخدو اون فالور ابروكسيماتيف. باش نحول هاد لا فالور من سنتيمتر لأمبير غادي نعتمدو على لاشين اللي كانت عندنا اللي هي كل سنتيمتر هي ان أمبير. دونك 7.2 سنتيمتر راهي 7.2 أمبير. داكور. اي لونغل هو 10 دوغري. باش نرجع اون اكسبرسيون طومبوريل الا كانت مطلوبة مني بغيت نكتب لو كورون على شكل اي دو تي. داكور. غادي نكتبو لا فالور افيكاس اللي هي 7.2 أمبير مضروبة فوا غاسين دو 2 فوا سينوس أوميغا دو تي. داكور. بلوس في وفي غادي نحسبوه حنايا هاد لونغل اللي كيكون عندنا هنايا اون غاديون. وباش نحولها أنا من الدوغري اللي عندي هنايا 10 دوغري نحولها للراديون. دونك غادي نديرو 10 دوغري elle correspond à un angle phi en radian et 180 degrés elle correspond à un angle pi en radian. صافي. نديرو قاعدة الثلاثية et on va avoir phi en radian est égal à 10 fois pi sur 180 اللي كتساوي 0.17 راديون. وهذا هو لو كورون I. ها لا فالور افيكاس ديالو كيما قلنا ها لو ديفازاج ديالو وهذه هي ليكسبرسيون طومبوريل ديالو.